انتوا عارفين ان انتوا تقدروا تعملوا اي ستاند مكتب باللون اللي انتوا تحبوه بالشكل اللي انتوا تحبوه وبأي ديزاين انتوا تختاروه. مش شرط لون معين، مش شرط شكل معين، اي حاجة انتوا حابينها. تقدروا تحطوا الاسم والوظيفة، تقدروا تحطوا اللوجو بتاعكم لأي حد عايز يعمل ستاند مكتب بتصميم في خياله. تقدروا تبعتولي على تليجرام أو الفيسبوك أو الواتساب، هتلاقوا رقمين، تقدروا تختاروا أي شكل انتوا عايزينه يتنفذ لكم. لأي حد بيدور على هدية يجيبها لحد عزيز عليه، يبقى عنده قطعة فنية واحدة بس مفيش حد عنده زيها، لأن كلنا عارفين ان شغل الهاند ميد بيبقى يعني الحاجة اللي بتتعمل بتبقى هي القطعة بس اللي موجودة، لو اتعمل زيها برضه بيبقى فيه اختلاف في درجات الألوان، في اندماج الألوان، في أي حاجة. فكل يعني تخيل انت بتعمل لحد عزيز عليك قطعة واحدة بس في الدنيا، هي هتفضل موجودة عنده وبالشكل اللي انت تختاره. الفيديو اللي قدامكم ده شغل ريزن ايبوكسي. لو عايزين تعملوا اي فكرة او اي منتج انتوا حابين تعملوه وتنفذوه، تقدروا تبعتولي على الطرق اللي قلتلكوا عليها. باي باي.